Alors la vidéo تاع اليوم راح تكون Pinterest board outfit inspiration، يعني راح ناخذ ال Pinterest ديالي ونخير منه quelques tenues ونعاودهم لكم bien sûr ب thrifted clothing، يعني حوايج تاع la friperie. ما تنساوش تخلوا لي like وما تنساوش تاني تابونيو في la chaîne تاعي، ونخلي لكم تاني تيك توك وانستغرام ديالي، روحوا ضربوا عليهم طلة. ان شاء الله تعجبكم la vidéo. Keep watching and take care. سلام.